ليلة القدر يكتب فيها ما هو كائن إلى ليلة القدر الأخرى. تستشعر هذا الذي سيكتب في هذه الليلة إلى ليلة القدر الأخرى، فتسأل الله جل وعلا في تلك الليلة العفو، فإن عفى عنك سبحانه وتعالى ودخلت في العفو والرحمة فشأنك في السنة كلها ماذا؟ فشأنك في السنة كلها ماذا؟ إذا فزت بعفو الله سبحانه وتعالى في تلك الليلة المباركة. ولهذا سبحان الله هذا الدعاء إذا صدق العبد مع الله سبحانه وتعالى ملحا في تلك الليلة بهذا الدعاء: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني، له أثر عظيم على العبد في السنة كاملة. فلا تفوت هذا الدعاء.